السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزيارة اليوم إلى ضريح الإمام السلط بن مالك الخروصي اليحمدي، والذي يقع في ولاية نزوى منطقة سعال. وها هو الشرح في الفيديو لموقع هذا الضريح. الإمام السلط بن مالك الخروصي اليحمدي الأزدي من أشهر أئمة عمان في القرن الثالث الهجري. كان ناسكا متعبدا، عالما عارفا بكتاب الله وعادلا، وكان مثالا في التواضع والزهد وحسن السيرة. بويع بالإمامة في اليوم 16 من ربيع الآخر سنة 237 هجرية، في اليوم الذي توفى فيه الإمام مهنا بن جيفر اليحمدي. وكان على رأس المبايعين الشيخ محمد بن محبوب الرحيلي وبشير بن المنذر، فبايعوه على ما بويع عليه أهل العدل قبله. ودامت إمامته 35 سنة و7 أشهر. ومن أهم الأعمال التي قام بها الإمام السلط تحرير جزيرة سقطرى من قبضة النصارى وحماية الهند من قراصنة البحر. وفي عهده أيضا شهدت سلطنة عمان تطور معماري، فبنى الإمام حصن نزوى وقام بترميم قلعة نخل، كما أعد سفن مخصصة يطلق عليها البوصي لتحرير جزيرة سقطرى. وقال عنه أحد الشعراء: ملك السلط الخروصي ألف بوصي وبوصي. وعن حماية الهند من القراصنة، استنجد ملك الهند بالإمام السلط بن مالك الخروصي ضد قراصنة البحر، فقضى عليهم الإمام، فأهدى ملك الهند للإمام سيفا مكتوب عليه: إذا بدا حد هذا الصارم الذكر فقل أعوذ برب الجن والبشر. عزل الإمام السلط بن مالك عن الحكم عام 272 هجرية بعد حكم دام 35 عاما، وتولى الإمامة بعده راشد بن النضر اليحمدي. وتوفي الإمام السلط بن مالك سنة 275 هجرية بعد حياة قضاها في خدمة الدين والوطن. وللمعلومات والقراءة أكثر عن تاريخ الإمام، أنصحكم بقراءة كتاب تحفة الأعيان بسيرة أهل عمان للعلامة نور الدين السالمي، وأيضا كتاب الإمام السلط بن مالك وعهد الصلوات للمؤلفان محمد بن نبهان السلطي والدكتورة مديحة بنت عبد العزيز القلاصي.